مبروك مبروك ابو سنيده. الله يبارك، الله يبارك. مبروكين مبروكين. لا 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 لا. عاش يا راشد نباشل، عاش يا راشد نباشل، عاش يا راشد نباشل. يا راشد نباشل، انت المرس وابو المرس. يا سلام. يا راشد نباشل، الهوى والفن خليته، يا سلام. والفن خليته، الهوى والفن خليته، الهوى والفن خليته، طلبتي ما كنت تمناها، يا سلام يا ابو سنيده. مبروكين مبروكين. ما كنت تمناها، الهوى والفن خليته، شوف كيف الفن شليته، شوف. من معرس اليوم؟ من معرس؟ انت معرس انت. مبروك مبروك. كلوزر طالع الليله. الكلوزر طالع الليلة، الكلوزر طالع الليلة، شوف وزين بغى يطلع هذا ما يطلع الا في الاعياد. الكلوزر طالع الليلة، الكلوزر طالع الليلة، الكلوزر طالع الليلة، من 8 شهور ما شفته، صدقهم اخر مره طالع في العيد. من 8 شهور ما شفته، الكلوزر طالع الليلة، من 8 شهور ما شفته. ان شاء الله كل يوم حد بيعرس عندكم. والله العظيم يا ما شاء الله. شوي شوي على الموتر يا ابوي، شوي شوي. يا راشد هناك احنا من هناك. ما شاء الله. تو بسالك من المعرس؟ انت المعرس ولا ولد اخوك؟ ما شاء الله ما شاء الله. بدينا من هنا. طوينا العصر ضيق، نشوفكم عندنا عز وسامي، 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 عشو نشوفكم عندنا عز وسامي. نشوفكم عندنا عز وسامي، والطرب عندكم عادته حية، نشوفكم عندنا عز وسامي، والطرب عندكم عادته حية، نشوفكم حافين الأقدام، وعيدي اليوم بين النشامية، نتبع الشب حافين الأقدام، ما تبقى مننا بصمة غامي، يا سلام. روح. أعمامي تنحسب يا الخوي جملة أعمامي، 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 ولك تحيات منا عشو. خصوصية، تنحسب يا الخوي جملة أعمامي، عندكم ما حد يشتكي ضامي، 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 عندكم ما حد. عندكم ما حد يشتكي ضامي، عندكم ما حد يشتكي ضامي، والطرب لاحت بروكه واسميه. عشو عشو. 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 مبروك ابو بدر، الله يبارك الله يبارك. ما هو المعرس؟ ولد اخوه. عشو. لاح الحمام. ما شاء الله. انت وين؟ مبروكين يا صاحبي. والله انا مشتاقين لك. والله مبروكين مبروكين. الافعال. مرحبا يا صافي النية. مرحبا يا درب الافعال، مرحبا يا صافي النية. مرحبا يا درب الافعال، مرحبا يا صافي النية. يخضع صفوة امثالي ويشهدوا كل الهواوية. نقطع عني صهوة الغالي، يشهدوا كل الهواوية. طاري من بلادي تطلب على القلب والشلة. الغي بعد العرس، العرس بعد، انت وين ساير؟ ها بعدك يعني هو كان ساير يوم شاف. انت شارد تواجدت نحن. الله يطول بعمرك يا عم بسنيدة، مبروك مبروك، عقبالك عقبالك ان شاء الله. من هو جايبنا؟ ابوي جايبني. وين هي؟ روح، ما في رزقك انت يرزق وياك. الف مبروك الله يبارك فيك. ابو هاشم، الف الف الف. على. أموت وأحيا على الغرام الأولي. أنتم أيوه أيوه أيوه. مشكورين الشباب اللي حضروا وسامحونا على القصور. ماشي قصور يا ابو سنين وانتم تستاهلوا. مشكورين مشكورين من الارض الى السماء، وجزاكم الله خير، والله يكثر من امثالكم. جزاك.